رتل معي آياته واظمأ إلى صفحاته، وتعال نرتشي في الضياء ونعيش في نفحاته. رتل معي آياته واظمأ إلى صفحاته، وتعال نرتشي في الضياء ونعيش في نفحاته. خذه مشافهة كما نطق النبي وأحكما، جود يقينك كلما جودته بصفاته. خذه مشافهة كما نطق النبي وأحكما، جود يقينك كلما جودته بصفاته. واظمأ إلى صفحاته، وتعال نرتشي في الضياء ونعيش في نفحاته. الله جل جلاله قد أفرد العليا له، رتل معي ما قاله قدس معي كلماته. الله جل جلاله قد أفرد العليا له، رتل معي ما قاله قدس معي كلماته. رتل معي آياته واظمأ إلى صفحاته، وتعال نرتشي في الضياء ونعيش في نفحاته. عظم بذكرك أجرنا يا رب، واغفر وزرنا، واجعل كتابك ذخرنا وضياءنا هالاته. عظم بذكرك. حريا بكم أيها الأحباب أن تستغلوا أوقاتكم وأن تعبدوا ربكم في هذا المسجد المبارك الذي قد أكرمكم الله عز وجل فيه. نسأل من الله تبارك وتعالى أن يجزي من بنى هذا المسجد جنة العرض والسماوات والأرض، وأن نسأل الله تبارك وتعالى أن يحفظ له ماله وعقله وأولاده، وأن يبارك له في ذريته بما قدم لله تبارك وتعالى. كما نشكر كذلك مؤسسة أو جمعية إحياء التراث الإسلامي في دولة الكويت التي استطاعت أن تصل إلى هذا المتبرع من أجل أن يأتيكم بالمال. وكذلك نشكر جمعية الحكمة اليمانية الخيرية الواسطة بينهما، تستطيع أن تنفذ لكم هذه الروضة التي هي من رياض الجنة، هذا المسجد المبارك. من لا يشكر الناس لا يشكر الله تبارك وتعالى. فحريا بكم أيها الأحباب أن تبنوا هذا المسجد بعبادة الله وأن تحافظوا عليه، يكرمكم الله عز وجل بأن يرضي عنكم ويرضى الناس عنكم، وأن تكونوا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين في جنة النعيم.